سالو البنات، رجعت لكم مرة أخرى باش نكملوا نحكيو كيما قلت لكم على الدوزيام بارتي واللي هي باش تحكي على الاليمونطاسيون نتاعنا وكيفاش نجموا نحضروا دي ريبا يشبعونا on se fait plaisir و même temps نلقاو ليكيليبر نتاعنا. دونك انا حضرت لكم هوني ان بيتي تابلو فيه منيو نتاع 2 سمان اللي انا وليت نتبعه عندي مده كيما قلت لكم تاع 2 سمان نتاع لي بلا اللي انا وليت نتبعهم وريجيم اللي وليت نمشي عليه. قبل ما نحكيو على الكالوري والكالكول نتاع الكالوري بار جور كيفاش يصير باش نفسر لكم كيفاش اون كومبوز ان بلا équilibré اللي il peut répondre على البزوان نتاعنا ويشبعنا وما يسمناش ويعاوننا باش نقصوا لو ماكسيموم نتاع الغرا. في لو بتي ديج عندي انا حاجه سامبل برشا وبازيك بوندون لا سيمين. عندي كان سامدي ديمانش الحق ندلل روحي شويه وناخذ راحتي في الماكله. دونك البتي ديج البازيك نتاعي فيه تي انفوزيون سون سكر، ما نشربش قهوه صباح، نشرب تي انفوزيون. كان تشوفوا فيها هو لي جوست ا كوتي دو موا اسمه سيلويت. حتى وكان هو مش موجود نجموا تلقاو اي حاجه ايكيفالونت ليه. سي دي تي انفوزيون ناتوريل تجربهم الصباح على الخوي ينجموا يعاونوك باش يعاونوا السيستم ديجستيف. فوالا دونك وناخذ دو توست دو بسكوت اللي تشوفوا فيهم جوست اون فاس، ناخذهم سون سيل وديما لاوش حاجه تبدا فيها اقل بورسنتاج نتاع غرا، دايوغ هذوما فيهم 2% اكاهو، ونعمل معاهم شويه زبده وناخذ ان جو دو فروي اللي موجود معناها كيلكو سوا سيترون ولا اورانج ولا فريز اي حاجه اي حاجه تبدا ناتوريل وخفيفه. واللي مستنسين بالقهوه ما ينجموش ينحيوها، ينجموا في بلاصه التي انفوزيون يشربوا كافي مي لازمو سون سكر. داكور. فما ناس واحد اخرين باش يقولوا لي شويه هذا وين مستنس نفطر الصباح بالكدا. للناس اللي مستنسين يفطروا الصباح بالكدا معناها مع التوست ومع الانفوزيون ينجموا يزيدوا كعب عظم مسموطه الصباح، وهكا يولي البلا نتاعنا اكيليبري، فيه سيريال، فيه الليكيد، فيه الانفوزيون وفيه البروتيين اللي موجود في العظم. داكور. جو بونس سي كلير. اذا كان فما حاجه تنجموا تبعثوا لي لي كيستيون نتاعكم. دونك انا من الفطور الصباح ما عادش نعاود ناكل كان في القايله اللي ناخذ الديجني نتاعي، ما جو غرينيوت با انتر طون وما ناخذش غوتي. داكور. واللي معروف لازم انتر روبا وروبا مينيموم تخليو 4 سوايع باش الكرش تهضم وتخلطوا تجوعوا شويه. دونك الفطور القايله والعشاء سي لو ميم برينسيپ اللي باش نمشيو عليه باش نوريكم كيفاش اون بو كومبوزي ان بلا فيه 3 éléments نيسيسير وهو اللي باش يمشي عليه الريجيم اللي باش تراوه في التابلو الكل. دونك لي بلا ليكيليبري ils se composent كيما قلت لكم من 3 بارتي فيها ليغوم quel que soit les légumes اللي موجودين عندنا. généralement soit نعمل des légumes sautés ولا des salades واحدة فيهم. بارتي فيها سيريال. السيريال ينجم يكون روس، ينجم يكون برغل، ينجم يكون كينوا، ينجم يكون مرسوم تاع بان كومبلي. والبارتي الثالثة هي البروتيين اللي باش ناخذوه من الفياند. دونك باش نحط يا اما ترانش تاع اللحم بوف بيان سور، ما فماش لحم علوش ما يدورش عندي في الدار، ترانش اسكالوب ولا بولي والا بواسون. جينيرالمون نعملهم غريي ومع لي دو زيليمون الاخرين اللي قلت لكم عليهم هكاك نبدا شبعت وعندي بلا ايكيليبري ويل ريبون للبوزوان نتاعي كوم يلفو. دونك باش نعاود لكم، سامحني اذا كان دخلتكم شويه بعضكم. دونك قلنا البلا لازم يسو كومبوز من 3 بارتي فيها لي بروتيين لو فياند معناها كيلكو سوا بوف، اسكالوب، بولي ولا بواسون.
généralement grillé. البارتي الثانية فيها السيريال اللي هي يا روز يا برغل يا كينوا ولا بان كومبلي في الكام تاعي. والبارتي الثالثة اللي هي لي الليغوم يا اما تكون سلطة ليتو سلطة خضراء اللي عندكم والا تو سامبلومون دي ليغوم سوتي. باش نشوف معكم دقيقة بركة حكاية الليغوم. فما دو ليغوم بركة انا ما كثرش منهم اللي هما البوم دو تير البطاطا والكاروت السفناريا بيان سور. البطاطا والسفناريا انا ناكل كل واحد ناكلهم مرة بركة في الجمعة. يعني اذا كان نهار اثنين عملت بطاطا في الخضرة ما نعاودش ناكلها كان الجمعة اللي فاتت الجمعة الجاية سامحوني. وإذا كان كليت كاروت كيف ما نرجع ناكلها كان الجمعة اللي من بعدها. يظهر لي واضحة لو بوين هذا واضح بالقدي. بعد العشاء والفطور والحكايات هذوما كل أنا عندي حاجة مغرومة بها برشا اللي هي ليتيزان. جينيرالمون نشرب التيزان قبل ما نرقد وساعات ناخذ كاس دوما نقوم الصباح. التيزان متاعي من اسهل ما يكون فيها دي زيليمون باينين فيها سيترون فيها جنجمبر سكنجبير فيها شويه قرفه الكانيل وفيها نعناع. هذوما الكل نقص منهم شويه ونغليهم في الماء ونشرب منهم في الليل قبل ما نرقد. دايوغ يرتحوا الاعصاب يجيبوا النوم وينظفوا البدن ويفرهدوه. وساعات ناخذ منها كيس قبل ديك نقوم الصباح. دونك يظهر لي توا عملنا دورة على كل شيء. عندكم الريجيم اليمونتير تنهبطوا لكم في كومنتير. عنا البتي ديج عنا الفطور وعنا العشاء وعنا تيزاني نشربوا فيها والماء. ان شاء الله يا ربي هذا ينفعكم الناس الكل. واذا كان فما اي كيستيون ولا حاجة مرحبا بكم في كل وقت انا على ذمتكم. ميرسي بسلامة.